مساء الخير، شلونكم؟ يا رب كلكم تكونون بخير. طبعا اكثر الرسائل اللي شفتها يجوز من متابعين جدد ما يعرفون نتالي وهشومي، الاطفال اللي اتصور وياهم هم اطفال صديقتي او بالاحرى اختي، يعني انا اعتبرها اختي، مستحيل اقول عنها بس صديقة لان احنا نعرف بعض من سنوات، داليا. فمن اجي لبغداد وداعت هاي العيطة مال هشومي اجي يمهم حتى لو يوم او يومين، لان لازم اشوفهم، لازم اقضي يوم وياهم لان كلش متعلقة بيهم. فاليوم من الصبح جيت يم هشومات، بما انه داليا مسافرة فقلت خليني استغل الفرصة واسوي الاشياء اللي تمنعهم داليا من عندها، اللعب وغيرها وغيرها من الامور. فبس هذا اللي كنت اقول لكم اياه، فاستمتعوا بالستوريات، راح يكونون شويونة بيها اخبال، واتمنى لكم نهار سعيد. No, like what is it? No, like what is it? Yes, I like it. I like it.